السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي يا أحباب، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد ضمن سلسلتنا المتكاملة والاحترافية في المونتاج في برنامج أدوبي بريمير. وكنت في اللقاءات الأخيرة بقدم لكم أفضل الأدوات والإضافات يلي محتاجة أي شخص رح يمنتج فيديوهات معينة أيا يكن مجاله، هو بيحتاج هذه الإضافات. بلقاء اليوم رح نقدم لكم لور ثيرد بتأثير الإنيون لعرض النصوص بطريقة جدا احترافية وجميلة للغاية. ومثل كالمعتاد أن هذه الماتريال والإضافات كلها مدفوعة، لكن عم بسعى جاهدا أملكم إياها بالمجان وبتحميل مباشر. فلذلك تكرما التفاعل قدر الإمكان لحتى تساهموا معي برفع شأن هذه الفيديوهات على منصة اليوتيوب لتصل معنا إلى أكبر قدر ممكن من الأشخاص الباحثين والمهتمين بهذا المجال. ويلا حتى نبدأ بلقائنا الطيب والمشوار الجميل مع برنامج أدوبي بريمير لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية. مثل ما أنا شايفين احنا الآن بسطح المكتب. أنا رح أجهز لكم كافة الملفات اللي أنتم محتاجينها. رح تحمل الملف المضغوط اللي هو يكون هذا هو الملف اللي هو النيون لور ثيرد، ورح تشوفه هو بتاريخ 2022. يعني هذه الإضافات هي حديثة للغاية، لكن لما رح نفك الضغط رح نشوف انه هو مطلوب منك بالفونت انك تحمل خط معين. بالعموم هذا هو لينك الخط رح يكون موجود لكم، اللي بيحب يدخل الى الموقع ويتجول يبحث على خطوط تانية، او انا رح اضم لكم الخطوط المطلوبة مع نفس الملف تماما، بحيث يعني اوفر عليكم قدر الامكان وتكون الخطوط كلها جاهزة. بعد ما تحمل الخطوط ونحدد عليها بهذا الشكل، انقر باليمين وبختار انستول، يعني بعطي تثبيت الخطوط الى نظام التشغيل. بعد ما رح نفوت الى المجلد الخاص باللور ثيرد اليوم، نفوت الى البريمير برو، ورح نشوف انه في عندي بروجكت باسم التأثير. رح نقوم بتشغيله مباشرة لنتعرف على المكونات الخاصة بداخله وكيفية التعامل معه. انقر على اوكي مباشرة لحتى يبدأ بتحميل اللور ثيرد. مثل ما انا شايفين هو عاطيني الآن يعني مشروع بيعرض فيه المؤثرات كاملة، وعندي 9 عناوين تمام معروضة بهيئة النيون على شكل لور ثيرد. أنا رح أرجع إلى البروجكت كنت شغال عليه، هذا هو البروجكت، وأحذف الفاينل كامب كامل. رح أقوم بإدراج فيديو كنت مجهزهم تمام. هذا الفيديو رح نطبق عليه التأثيرات. أسحب الفيديو إلى التايم لاين. بيكون إحنا أنشأنا الآن مشروع جديد وسيكونس جديد، وأدخلنا عليه الفيديو بالدقة اللي إحنا محتاجينها، ورح نطبق عليه تأثيرات إيش اللور ثيرد. رح نتوجه إلى البروجكت الخاص باللور ثيرد الانيون، ورح نشوف إنه عندي مجلد وحيد رح أنقر عليه. عندي مجلدات خاصة بالتعديل، هذه تعديل المشاهد أو تعديل النصوص، وفي عندي هو الملف كامل أو المشروع كامل رح أقوم بتشغيله، وهو نفسه اللي حصلنا عليه ببداية إضافة هذا المشروع. راح أشوف عندي نص أول وعندي النص الثاني والثالث، وعندي هذه التأثيرات ال9 مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أحباب. أفترض عجبتني أحد هذه التأثيرات، فبقوم بالتحديد عليها مباشرة وبختار كنترول+C، وبجي إلى المشروع اللي أنا شغال عليه وراح أضيف اللور ثيرد عليه. وهذه طبعا طريقة من طرق كتير لإضافة اللور ثيرد إلى الفيديو المضمن بالمشروع اللي أنا شغال عليه. راح أعمل عملية القفل بهذا المكان لحتى لما ألصق ما يلتصق بنفس الترك الموجود عليه الفيديو الخاص بمشروعي، وبختار كنترول+V، فهو راح ينزل بالترك الأعلى منه تماما. برجع بلغي القفل عنه خلاص حتى الأمور بيكون 100% جميلة للغاية. كل ما هو عليك الآن رح ننقر مرتين حتى نفوت إلى داخل النست ونبدأ بالتعديل على المحتوى بشكل كامل. فعندي التايتل، هذا على سبيل المثال عندي التايتل، أجي أنقر عليه مرة واحدة. عندي هذا هو النص، بجي بحدد وبستبدل النص بالكامل. بجي بنقر مرتين وبعد تحديد الكل وأبدأ باستبدال النص. خلنا نجرب ونكتب بس بالعربي حكاية
الشغف ونشوف انه هو كمان بيكتب معك عربي وانجليزي، ما عندك اي مشكله بالموضوع. بعد ما كتبنا النص رح نبدا بتغيير نوع الخط. طبعا بالبدايه عندك اللوحه هون بالاخير. طبعا انا بختار الفيديو فريم اللي هو معين افتراضي. عندي موضوع المحاذاه، عندي موضوع التكبير والتصغير والاستداره. تمام، عندي موضوع الستايل لحتى انا ابدا بضبط نوع الخط والستايل واللون. اذا حبيت اغير فيهم اي شيء فانا بجي بختار كرييت ستايل، بعطي اسم له وبختار اوكي، وبجي بختار نوع خط وليكن عندي هذا هو GSS تو بولد. خلي انا اعطيه مرة تانية. تمام، اختيار لحتى يطبق معاك ايش؟ يطبق معاك نوع الخط. تمام. طيب بعد ما اذا حبيت تغير باللون فهي اشياء افتراضيه ما راح نفوت فيها بالعموم. فبنرجع الى التايتل مره ثانيه، راح نشوف انه تغير معي حكايه شغف بشكل كامل. بامكانك توجه الى الافكت كنترول وتكبر وتصغر يعني العرض اللي انت محتاجه، سواء كان السكيل او سواء كان البوزيشن يلي انت محتاجه لاي نص انت شغال عليه. فبنشغل وبنشوف معاينه، فبيكون موضوع جميل ورهيب للغاية. بنرجع على مشروعنا وبنرجع للملف اللي كنا شغالين عليه وبشغل، راح اشوف التأثير بكل بساطة وبكل جمالية وبكل أناقة تم استدعائه وعرضه بهذا الشكل. نفس الفكرة فيك تطبقها انت لو توجهت الى الفاينل كامب، انت تختار اي تأثير تطبقه بنفس الطريقة، تسحب التأثير، تعدل على مكونات النصوص، تضبط الاوزان الخاصة بنوع الخط او انواع الخطوط او الالوان، وصلى الله وبارك وخلاص. يعني الموضوع حتى ما بيكلفك بالريندر كتير مثل بقية التأثيرات السابقة. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم. تجزوا عني كل خير وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.